حق غيري أن يكون له في الحياة جانبين، نصيب من جانب نفسي روحي ونصيب جسماني. من حق غيري أن يعامل كإنسان مثلي، أن يكون له بيت يأويه، يحميه، يستره، يغطيه. من حق غيري أن يحظى بالأمان والسلام. من حق غيري أن يكون له لقب، نسب، مأكل، مشرب. من حق غيري أن تكون له عائلة، أحباب، أب، أم وأولاد. من حق غيري أن تكون له وظيفة، أن يكون له مدخول، أن يكون له ما يجعله غير مذلول. من حق غيري أن يكون له حلم وهدف، رأي، وجهة نظر. من حق غيري أن يحترم وأن تكون له حرية التعبير. من حق غيري أن يكون كما أنا إنسان، أليس هو إنسان؟